وياكم حبايبي، ان شاء الله حلوين. اليوم مقطعنا مال اليوم هاي الفواكه، هذا اللالنجي الاحمر، وهذا الجزر، هذا التفاح، وهذا الموز، هذا العصير والفواكه اللي كنت فتحت على ذاك الفيديو اللي كان يمكن صار له 10 أيام، 3 أيام، 11 يوم إلى ما صورت لكم. وإيران وقامودين كله نزل من إيران، وقدرت أفتحه، طعمه كلش طيب، شربته من زمان، فتحته قلت أفتحه. يلا والله خلينا نجربه مرة ثانية. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ حبايبي تفضلوا. والله أول شي خذوك التفاح، لا تستحي تفضل. طيب قوي. قوي. عصير. وعلى التلفزيون ويا راح تربط والله كنت قاعد أحمق. هذا كلش طيب، أنصحكم تجربون. أطيب برتقال في العالم. لو أنا لا تغدى لك. 0 10 10 10 10. طيب. نعناعكم وجاكم انتم تاكلون. تبدون ومن هكذا اسوي اصوات الاكل بالمايك وهاي. ان شاء الله نجيبهن ونسوي. هسه احنا ما تقولون هيجي، نسيت انا اجيب بس نسيت حبايبي. بس اني راح كذا ما طيب، حتى الكسر كليته. كان حطيب. من النجف جايبينهم وقع بس نوت. والله خلينا نشوف هذول الشركة جبنا من عندهم النوت. لا لا عبالك هذا الأبيض لازم تاكلونه. شلون الموز هذا الأبيض؟ شوفونه لا مو القشر، عمي ذبه هنا. ما بعدكم أصوات الأكل عشان تدرون. راح اسويلكم هسه شعر. لثمت انت ما اعرفك تريد، لو تحط على اعرفك، لو تحط على اسمك كذاب. ما ادري ايش فيها، كل ساعة وسوس. شنو عادي، تعبانة ما نايم. أحلى شي بيهن الموز، بس هذا 0 من 100، 0، قصدي 0 من 9. بعد ما يحتاج اكو، ما ادري شنو، ما ادري شنو. الموز يمنا، يوم وجود الموز كل شي موجود. راح اغني لكم، بس خلنا ناكل هاي واحدة. يلا اكل اكل، ايش فيك تخجل؟ وصلنا اجيله، راح اغني لكم طبعا اغنية. اجي لاهلك واقول لهم اريد انبتكم الحلوة علشانك، لا ما غضب ابوك فوق من جوا. انا اضحك اهلك اخوانك، اهلك اخوانك امامك، انام بوسط شارعكم، اوصلك للج كان قمت امسك اخر موزة اكلها. ترى ماكو بعد موز، بس اغني بيتي. بعد بس عصير اشربه حبايبي. هذا بالله 10 من 10، هذا بالله 100 من 100، وهذا 200 من 200، بس هذا أغلى واحد، دولار من دولار دخل. بعد شوي جاك حبيبي، وحسن مشغول مشغول. بيك خجلت. أديكم حبايبي، شوفوا أنا راح أسوي لكم هم أغنية ثانية. والبلبلح واللح يا عيني على البلبلح، والبلبلح واللح يا عيني على البلبلح. شايفينكم هذول بالتيك توك يغنون أحبك هواي أمينك هواي، قمت أوسوس أنا شفيه زهقان من النوم ما نايم. واحد ضحكة إيرانية. يا حبايبي ما عبالكم هذا النعقوقات يمي قاعدة، بقولكم شغلة. غوشة غوشة عمي غوشة، صار عندي مشكلة بالثاني. آسف، لو الطبيب قال لك شي ما بي. أكل بعد برتقالة حلو. لا لا أقول أشرب العصير، راح أشربه أحسن كله، أشربه كله، لأن كنا حرام علينا، لا ذبينا بالشارع حرام. خجل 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 خجل. شوفوا راح سألوني سؤال، ليش تاكل فواكه الحلويات أحسن؟ حبايبي الفواكه زينة للصحة، بس الحلويات تتمرض ويصير بيك إسهال، يعني الحلويات كل شي ما تفيدك. ولأن دوم يخاف واحد منكم وانتم الجماعة تاكلون اندومي، ترى الاندومي يمرض، ولا تاكلون موطة بالشتا حتى بالصيف. من ايد الله عليك، من ايد الله عليك، الله عليك. حبايبي اكلوا هذا، اكلوا هذا، اكلوا هذا. شو هذا الابيض؟ ايش بيكم تسوون غير؟ يا صدق يصير بكم اسهال، مو كذي. حبايبي راح احكي لكم شغلة. خلص فيديونا اليوم، لا تنسون اللايك والاشتراك، تفعيل جرس التنبيهات، وإن شاء الله بأي حلقة إن شاء الله مستعدين، وإن شاء الله ننزلكم حلقات، وإن شاء الله أنتم تستمتعون أقوى من هذني إن شاء الله، الأقوى والأقوى، وإن شاء الله نحصل درع المليون إن شاء الله، وأنتم كفو ما تقصرون، صدق ما تقصرون. Bye bye، goodbye. صح على كل شيء، خجل خجل خجل. Thank you، ما قصرتوا وياني، وإن شاء الله نوصل إن شاء الله حلمنا الدرع المليون والمليونين إن شاء الله. و good bye bye، أحبكم هواي، Peace. شنقلهم؟ Peace. طفي.